عمي حكومتنا الرشيدة، ادري انت ما عندك غير محلات المشروبات، فتحهم عزلهم، فتحهم عزلهم. ادري انتم ما قادرين بس على هاي الشغلة. بعدين العالم عميها خليها، ترى عمي جاي تشرب من قهركم وضيمكم. بالله العظيم اخذ الربع مالته لو البطلين بيره مالته وراح للبيت، قعد ويا الجهال، سولف، اتعشى، لف راسه ونام. لا علاقة لا بالكهرباء، لا بالحصة التموينية، لا بالأشياء الأخرى، لا بالأوضاع الأمنية. عمي لا يقشمروكم والله العظيم، ترى لا تغلقون محلات المشروبات الكحولية، بالله العظيم اسبوعين هواي عليكم تبقون. عمي لا يقشمروكم، ادري هي الاصلاح بهاية لو بغيرها. عمي شفوا الشار وعوف الناس، خلي اللي يشرب يشرب الله يحاسبه، واللي يصلي يصلي، وصلحوا نفسكم يلا صلحون الاخرين. لو شعبتولي يا ساديها يا فاتحيها، يا ساديها يا فاتحيها. عمي بطلوا، عيب عيب عمي بطلوا، خزيتونا صدق كذب. ماكو بس محلات بيع المشروبات، هي هاي اصلاحاتكم كهي بهي.